الله يفردك أنه ويس جنة السنة يمتاجه يفردك يوم القيامة يتايال بجنة يتايال مالتنا يعني لذبلو نبيون عليه الصلاة والسلام حلنا ربنا يوم القيامة الله إنا لن وبصحابه وسليقوا تعاون لما هو نوت أهاي مالنا يعني من قردوش ويمدامنا بليل لك الإسلام بما تشكى الله شوي عن شكم شاركهم ذا قردوش بليل لك لما تشكى الله شوي أتشكم بل يوم القيامة إذا كان يوم القيامة نادى مناد لتتبع كل أمة ما كانت تعبد في الدنيا فيتبع من كان يعبد الشمس ويتبع من كان يعبد القمر ويتبع من كان يعبد الطواغيت وتبقى هذه الأمة وفيها منافقوها حتى يأتيهم ربهم إلال نبي عليه الصلاة والسلام إكياما كان سيدرس قال ذن تريد تلالفالم ማንኛ ኡመት ዱንያ ላይ ይገዛ ነበር ይከተል ፀሐይ የሚገዛ ፀሐይን ይከተላል ወደ ጀሃነም ይሄዳል ጨረቃን የሚገዛ ጨረቃን ተከትሎ ጀሃነም ይሄዳል ጣዖትን የሚገዛ ጣዖትን ተከትሎ ጀሃነም ይሄዳል ኡመቱ መሐመድ ሙናፊቆች ከሳ ጋር ሆነው ይቀራሉ hatta ያአቲያሁም ረብሁም ይላል የውመል ቂያማ ከመጣ በኋላ የሚያዩት ካፊርም ሙናፊቅም ሙእሚንም ነው ወይስ እንዴት ነው ሙእሚንና ሙናፊቅ ያየዋል የውመል ቂያማ ወአመል ካፊር ያየውም كلا إنه عن ربي يومئذ لمهجوبون وأما بجنة يا مؤمنون بشانو ليلة آيو كما في الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جنتان من ذهب آنيتهما وما فيهما وجنتان من فضة آنيتهما وما فيهما وما بين القوم وبين أن ينظروا إلى ربهم إلا رداء الكبرياء على وجهه في جنة عدن وأعظم نعيم يحصل بأهل الجنة رؤية وجه الله الكريم نو يورق جنة وشالو إقاتشهم وللوم هل نقروا عندهم يبرالو وإقاتشهم وللوم يعني ولتعارهم هل نقروا بس وچنا بالله مكاكل نمات ميقارداتشو نقر يلم يلئلنا وقابي بفيتو يعني قلتوا الله تشو يا يالو يجنة سوش كم ياغن يدستاول تلقوا يا الله فيت ما يذنب إن في الجنة لسوقا بيسام بجماعة كان يوم المزيد يبال مزيد مع الله ما يتنو يعني مؤمنون كذا يتالي لا نجدي حديث بتعام بل من متواترنا الله بجنة تعلم ميلو يعني متواترنا مما تواتر حديث من كذب ومن بنى بيتا لله واحتسب رؤية وشفاعة وهود ثم مس الخفين وذي بعض ابن حجر دار سمارة الله أعلم